السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي أعزائي مشاهدينا الكرام، بتمنى تكونوا بألف صحة وخير دائما. رمضان كريم ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. اليوم رح نقدم لكم طريقة المندي بلحم بعظمه. عنا قبل المقادير خلونا نصلي على الحبيب محمد. عنا المقادير، أنا جايب كيلوين لحم بعظمه، فيكم أنتم تزيدوا أو تنقصوا أو تبدلوا للدجاج. عنا نص كيلو رز طويل. عنا البهارات، زنجبيل نص معلقة صغيرة، بهارات الماجي نص معلقة صغيرة، 7 بهارات نص معلقة صغيرة، عنا الهال نص معلقة صغيرة، فلفل نص معلقة صغيرة، عنا 10 حبات تقريبا من القرنفل، عنا قرنفل ناعم ربع معلقة صغيرة، جوزة الطيب ربع معلقة صغيرة، قرفة ناعمة ربع معلقة صغيرة، كركم ربع معلقة صغيرة، معلقة كبيرة من صفار الزعفران، عنا ملح حسب الرغبة، عنا 6 وراق من ورق الغار، حبتين اللومي، عنا عيدان قرفة، عنا جايب كاجو أنا للزينة، هي بترجع حسب الرغبة كمان، عنا بصلة مفرومة شرائح، وعنا كاسة زيت نباتي. نخطف لكم المكونات أسفل الفيديو بالوصف، فينكم تابعوهم. شوفكم فقرة تحضير. عنا هلا رح نسلق اللحمة. حطيت طنجرة على الغاز لحط اللحمة بهذا الشكل. عندي هلا رح ضيف مي باردة ونستنى المي لحتى تغلي، ونشيل الزفرة اللي بتطلع على الوش. مشاهدينا هلا طلعت زفرة معانا على الوش مثل ما شايفين، هي لازم نشيلها. نشيلها كلياتها بشكل كامل. عنا هلا مشاهدينا بعد ما شلنا الزفرة اللي على الوش، هلا رح نضيف القرنفل الحب، ورق الغار، ورح نضيف القرفة، عيدان القرفة، وعنا حبتين اللومي ثقبناهم رح نضيفهم، ونستنى اللحمة لحتى تستوي بشكل جيد. مشاهدينا عنا هلا بعد ما استوت اللحمة رح نضيف الملح. الملح يفضل نضيفه آخر شي لأنه ما بيساعد اللحمة إنها تستوي بشكل جيد. عندي هلا حطيت كاسة زيت النباتي لقلب طنجرة، بدنا نفحمهم بالفحم. وعندي ورق قصدير شكلتها بهذا الشكل، حطيت طبقتين من ورق القصدير وشكلتها بهذا الشكل على شكل زبدية. هلا رح احط ورق القصدير فوق الزيت، وعندي الفحم رح احطهم بهي الطريقة. شايفين أصدقائي؟ وعندي غطا الطنجرة، سكرت الثقب للزيقة، وعندي هون زيت. هلا رح طفي الفحم بالزيت، وفورا لازم غطيه مشان يتفحم معي الزيت وياخد طعمة الفحم بشكل جيد. هلا رح نضيف الزيت ودغري بدنا نغطيه مشان ينطفي معانا. شايفين أصدقائي؟ هلا بنتركهم لحتى يتفحم معانا الزيت بشكل جيد. هلا بعد ربع ساعة الزيت تفحم عنا بشكل جيد. هلا رح نشيل القصدير مع الفحم، لازم نكبهم، وهيك بيكون الزيت تفحم معانا. مشاهدينا عنا اللحمة بعد ما استوت معانا حطيناها بقلب صينية، واخدنا شوية زيت نباتي من اللي فحمناهم بالفحم من قبل. وعنا هون رح ناخد صفار الزعفران تقريبا نص معلقة صغيرة او معلقة صغيرة، بدنا نحطها بقلب الزيت ونحركها
بهذا الشكل. رح ندهن فيها اللحمة بشكل جيد. هلا هيك مشاهدينا بعد ما انتهينا من دهن اللحمة بالكامل، رح ندخلها الفرن ونأمر الوجه تبع اللحمة تأميرة خفيفة. شوفكم بالفقرة الثانية. مشاهدينا عنا هلا حطينا الزيت اللي فحمناه بقلب طنجرة، وهلا الزيت عندي حمي. رح اضيف البصل هلا واستناه لحتى يتحمص معي بشكل جيد. بدنا ننتبه انه ما تحترق البصلة معانا، تتحمص تحميص خفيف. عنا هلا بعد ما تحمرت البصلة معانا بهذا الشكل، عنا الرز نقعناه بمي باردة شي ساعة وغسلناه بشكل جيد. هلا رح نضيف الرز، رح نقلبه مع البصلة ونحمصه شوي صغيرة. عنا هلا مشاهدينا بعد ما تحمص الرز معانا بشكل خفيف، رح نضيف البهارات. عنا الزنجبيل، الكركم، القرفة، عنا القرنفل، بهارات الماجي، عنا الهال، رح نضيف رشة ملح خفيفة لأنه ضفنا ماجي. نرجع مندوقهم، إذا لزمهم شوية ملح نرجع منضيف لهم. عنا هلا رح نضيف مرقة اللحمة، تقريبا كل كاسة رز بدها كاسة وربع مرقة لحمة. هلا بس غلت المي معانا رح ننوش تحتهم ونستناهم لحتى يستووا بشكل جيد. عنا هيك مشاهدينا الرز تقريبا صار جاهز عنا. هلا رح نحط صفار الزعفران، رح نوزعهم بهي الطريقة. فينكم تخلطوه بمي وتضيفوه، وفينكم تحطوه بهي الطريقة. هلا رح نرجع نغطيهم شوي شي 3 دقايق، وبعدين نكشف عنهم ونقلب صفار الزعفران مع الرز مشان ياخد الرز معانا لون حلو. عنا هلا الرز صار جاهز معانا. هلا رح نقلب الرز تقليبة خفيفة مشان ياخد معانا لون حلو. نحن عم نقلب كمان، نرجع نعمل رشة صغيرة مشاهدينا الكرام. هلا بعد ما ضفنا صفار الزعفران استمرينا بالتحريك تقليبهم بشكل خفيف
لحتى اخذ الرز معي هذا اللون الحلو. هلا هيك الرز صار جاهز عندي. مشاهدينا هلا رح نحضر صلصة المندي. عنا بيلزمنا حبتين بندورة وحبتين فليفلة وعنا سنتوم واحد. هلا رح نفضي البندورة قاطعينها نحن لقلب الخلاط. رح نحط سن الثوم وعنا تقريبا نص كاسة مي. رح نعمل لهم خلطة صغيرة. هلا رح نضيف حبات الفليفلة وعنا نحط لهم رشة ملح ورح نخلطهم على الخلاط. وعنا هيك مشاهدينا الصلصة صارت جاهزة. مشاهدينا الكرام هلا بنجي لمرحلة السكب. رح نسكبهم بقلب جاط. شايفين اصدقائي كل حبة بحبتها. عنا هلا رح نوزع اللحمة بهذا الشكل. عنا هلا فليفلة بيعطوا لون حلو وشكل. مشاهدينا الكرام انتهت حلقتنا لليوم وهذا الشكل النهائي. بتمنى تكون طريقتي نالت اعجابكم. شايفين منظر اللحمة شلون اصدقائي؟ شي بشهي والرز كل حبة بحبتها. بتمنى تجربوها بالبيت وتعطوني آراءكم بالتعليقات أسفل الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. إفطار شهي ورمضان كريم. صحتين وهنا وعوافي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.